مرتين. واقفون هنا، خالدون هنا، ولنا هدف واحد واحد، أن نكون، ومن بعده نحن مختلفون على كل شيء، على صورة العلم الوطني. ستحسن صنعا لو اخترت يا شعبي الحي رمز الحمار البسيط. ومختلفون على كلمات النشيد الجديد، ستحسن صنعا لو اخترت أغنية عن زواج الحمام. ومختلفون على واجبات النساء، ستحسن صنعا لو اخترت سيدة لرئاسة أجهزة الأمن. يعني مع الاعتذار للأخ جبريل، بس ممكن هو يعينها. مختلفون على كل شيء، مختلفون على النسبة المئوية والعام والخاص، مختلفون على كل شيء، ولنا هدف واحد، أن نكون. قالت الأم: في بادئ الأمر لم أفهم الأمر. قالوا: تزوج منذ قليل فزغردت، ثم رقصت وغنيت حتى الهزيع الأخير من الليل، حيث مضى الساهرون ولم تبق إلا سلال البنفسج حولي. تساءلت: أين العروسان؟ قيل: هنالك فوق السماء ملاكان يستكملان طقوس الزواج. فزغرت ثم رقصت وغنيت حتى أصبت بداء الشلل. فمتى ينتهي يا حبيبي شهر العسل؟ إذا لم تكن مطرا يا حبيبي، فكن شجرا مشبعا بالخصوبة، كن شجرا. وإن لم تكن شجرا يا حبيبي، فكن حجرا، حجرا مشبعا بالرطوبة، كن حجرا. وإن لم تكن حجرا يا حبيبي، فكن قمرا في منام الحبيبة، كن قمرا. هكذا قالت امرأة لابنها في جنازته. إلى قاتل: لو تأملت وجه الضحية وفكرت، كنت تذكرت أمك في غرفة الغاز، كنت تحررت من حكمة البندقية وغيرت رأيك. ما هكذا تستعاد الهوية. إلى قاتل آخر: لو تركت الجنين 30 يوما، إذا لتغيرت الاحتمالات. لو تركت الجنين 30 يوما، إذا لتغيرت الاحتمالات. قد ينتهي الاحتلال ولا يتذكر ذاك الرضيع زمان الحصار، فيكبر طفلا معافى ويصبح شابا، ويدرس في معهد واحد مع إحدى بناتك تاريخ آسيا القديم، وقد يقعان معا في شباك الغرام، وقد ينجبان ابنة وتكون يهودية بالولادة. ماذا فعلت إذن؟
صارت ابنتك الآن أرملة والحفيدة صارت يتيمة، فماذا فعلت بأسرتك الشاردة؟ وكيف أصبت ثلاث حمائم بالطلقة الواحدة؟ الشهيدة بنت الشهيدة، بنت الشهيد وأخت الشهيد وأخت الشهيدة، كنة أم الشهيدة، حفيدة جد شهيد، وجارة عم الشهيد، إلى آخره إلى آخره. ولا شيء يحدث في العالم المتمدن، فالزمن البربري انتهى، والضحية مجهولة الاسم عادية، والضحية مثل الحقيقة نسبية، إلى آخره إلى آخره إلى آخره. سيمتد هذا الحصار إلى أن نعلم أعداءنا نماذج من شعرنا الجاهلي، سيمتد هذا الحصار إلى أن يحس المحاصر مثل المحاصر أن الضجر صفة من صفات البشر. حاصر حصارك بالجنون، وبالجنون وبالجنون، ذهب الذين تحبهم، ذهبوا، فإما أن تكون أو لا تكون. لم يسألوا ماذا وراء الموت، كانوا يحفظون خريطة الفردوس أكثر من كتاب الأرض. يشغلهم سؤال آخر، ماذا سنفعل قبل هذا الموت؟ قرب حياتنا نحيا ولا نحيا، كأن حياتنا حصص من الصحراء مختلف عليها بين آلهة العقار، ونحن جيران الغبار الغابرون. حياتنا عبء على ليل المؤرخ، كلما أخفيتهم طلعوا علي من الغياب. حياتنا عبء على الرسام، أرسمهم فأصبح واحدا منهم ويحجبني الضباب. حياتنا عبء على الجنرال، كيف يسيل من شبح دم. وحياتنا هي أن نكون كما نريد، نريد أن نحيا قليلا، لا لشيء بل لنحترم القيامة بعد هذا الموت. واقتبسوا بلا قصد كلام الفيلسوف، الموت لا يعني لنا شيئا، نكون فلا يكون. الموت لا يعني لنا شيئا، يكون فلا نكون. ورتبوا أحلامهم بطريقة أخرى وناموا واقفين. إن مشيت على شارع لا يؤدي إلى هاوية، إن مشيت على شارع لا يؤدي إلى هاوية، قل لمن يجمعون القمامة شكرا. إن رجعت إلى البيت حيا كما ترجع القافية بلا خلل، قل لنفسك شكرا. إن توقعت شيئا وخانك حدسك، فاذهب غدا لترى أين كنت، وقل للفراشة شكرا. إن صرخت بكل قواك ورد عليك الصدى من هناك، فقل للهوية شكرا. إن نظرت إلى وردة دون أن توجعك وفرحت بها،
قل لقلبك شكرا. إنها هذا صباحا ولم تجد الآخرين معك يفركون جفونك، قل للبصيرة شكرا. إن تذكرت حرفا من اسمك واسم بلادك، كن ولدا طيبا ليقول لك الرب شكرا. لوصف زهر اللوز، لوصف زهر اللوز، لا موسوعة الأزهار تسعفني ولا القاموس يسعفني. سيخطفني الكلام إلى أحابير البلاغة، والبلاغة تجرح المعنى وتمدح جرحه. لوصف زهر اللوز، لا موسوعة الأزهار تسعفني ولا القاموس يسعفني. سيخطفني الكلام إلى أحابير البلاغة، والبلاغة تجرح المعنى وتمدح جرحه، كمذكر يملي على الأنثى مشاعرها. فكيف يشع زهر اللوز في لغتي أنا وأنا الصدى، وهو الشفيف كضحكة مائية نبتت على الأغصان من كرم الندى، وهو الخفيف كجملة بيضاء موسيقية، وهو الضعيف كلمح خاطرة تطل على أصابعنا ونكتبها سدى، وهو الكفيف كبيت شعر لا يدون بالحروف. لوصف زهر اللوز، تلزمني فراشات من اللاوعي ترشدني إلى أسماء عاطفة معلقة على الأشجار. ما اسمه؟ ما اسم هذا الشيء في شعرية لا شيء؟ يلزمني اختراق الجاذبية والكلام لكي أحس بخفة الكلمات حين تصير شكلا هامسا، فأكونها وتكونني مائية شفافة بيضاء. لا وطن ولا منفى هي الكلمات، بل ولع البياض بوصف زهر اللوز. لا ثلج ولا قطن، فما هو في تعاليه على الألوان والكلمات؟ لو نجح المؤلف في كتابة مقطع في وصف زهر اللوز لانحسر الضباب عن التلال، وقال شعب كامل: هذا هو، هذا كلام نشيدنا الوطني.